ووصلنا يا جماعة على أحد الأسواق الشعبية اللي عندنا بالمنطقة، بسموه سوق الخميس لأنه بيفتح بس نهار الخميس. هو بيكون عبارة عن بسطات، بلات، هالأشياء. كملوا معي الفيديو للآخر لتشوفوا شو ممكن تلاقوا بهيك أسواق، وهل يا ترى أنا حقدر لاقي اليوم شيء ثمين وغالي ولا لا؟ لأنه عادة بلاقي بهيك بسطات الانتيكا أشياء كتير مرتبة وكتير إلها قيمة. كملوا مع الفيديو للاخر، بس قبل ما تكملوا follow، like و comment و repost للفيديو، واكتبوا لي بالكومنتات انتم بتجوا على هيك اسواق ولا لا. هودي كله تياب. اي قطعة 50,000، اي قطعة 50,000. والله بتلاقوا كتير اشياء يا جماعة هون حلوة. شوفوا لي شو ممكن تلاقوا هون لكل مجات. انا بجي خصوصا لهذا القسم، قسم المجات. هو أكيد ممكن تلاقوا بزورات من جميعه، وبتلاقوا ذهب، أكيد ذهب أصلي هذا 24 العيار اللي إله. لك هالمنظر شو حلو. شوفوا لي كمان شو بتلاقوا هون غير الشكل، يا سلام. وأكيد بتلاقوا خضرة على أنواعها، وبتغوصوا بالوحلات، واكيد بتلاقوا حلويات على انواعها بهيك اسواق. هودي اذا بتعرفوشن قناة الجديد بتكيف عليهم. بس هدول يا جماعة هول الحلويات بيكونوا من اطيب الحلويات. واكيد بتلاقوا هيك اشياء بسكوت وقصص وحكايات، موني، حر، شطة، شراب بندورة، زيتون. بتلاقوا بوكسرات، ستيانات، ألعاب للولاد من جميعه. هذا ال football بتعرفوه، هل بتشموا ريحته وقت يخبطوا بوجهكم، بتقدروا تشموا ريحته من الفيديو يا معلم. المحل الخضرة اللي وراي سمعته عم بيقول 5 كيلو ملفوف ب100,000، يعني الضريط اليوم عندنا ليوصل بالمنطقة لوين بده يخرقوا طبقة الأوزون أكيد اليوم. وهيدي فلت من السوق يا جماعة، واليوم ما توفقتش بولا شيء، لأنه أنا عادة بيجي كرمال قصص الانتيكا، واليوم ثاقبت ما فيهش ولا بسطة كانت فاتحة وعم تبيع هاي الحراطيق. فإن شاء الله الجمعة الجاية بنتوفق وبصور لكم أكيد. اكتبوا لي بالكومنتات إذا بتزوروا هيك أماكن ولا لا، والبعد مش عامل follow يعمل follow، وإلى اللقاء.